السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الأعزاء، أهلا وسهلا بيكم. احنا هنتكلم مع بعض النهاردة عن مشكلة بتحصل لينا جدا في الأيام الباردة اللي احنا فيها ديت واحنا بنربي الفراخ. والمشكلة ديت ممكن تؤدي إن الفراخ ما تاكلش يعني وكمان تخس. وكمان لو الأمر استمر كتير أو الموضوع ده ساء معاهم يعني أو المشكلة ديت استمرت لفترة كبيرة، ممكن كمان لا قدر الله الفراخ يحصل فيها نسبة نفق كبير أو إن الفراخ بتموت زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. اولا كده احنا اول ما بنيجي نقول للناس ان الفراخ اللي موجوده عندنا ديت عاوزه تتدفى، ماشي بالله الناس كلها بتلجأ لاول حاجه بتيجي في دماغها ان هي تقوم جايه ماسكه المكان مقفلاه جامد. فطبعا التقفيل ده كله ده مش تدفئه، احنا مش ده المقصود بالتدفئه. انت كده بتكتم الفراخ. في فرق بين انك بتدفي الفراخ وفي فرق انك بايه بتكتم عليهم او زي ما بيقولوا عليها ايه، بتحبس النفس عنهم. لان الفراخ عاوزه تتدفى، معنى كده ان انا ايه، لو انا حاطط مصدر للحراره مثلا لمبه، انا مربي في بوكسه فعايز لمبه حمراء بدفي عليها الفراخ. عشان ادفيهم كويس يبقى ممكن ازود لمبه كمان. بالاضافه ده كله ايه، لازم أن يكون المكان اللي احنا بنربي فيه يكونش فيه ريحه، تمام، تكون التهويه بتاعته كويسه وفي نفس الوقت ماسك حراره، الحراره بتاعته كويسه. انت ممكن تقفل عليهم من عمر يوم ل10 ايام، ده ماشي ان الفراخ ما بتتاثرش بالكلام ده كله. بس طبعا مش قفل كلي، يعني انت بتسيب جزء بسيط كده بيعمل تبادل غازي، يعني بيطلع ثاني اكسيد الكربون اللي هو النفس بتاعهم وبيدخل اكسجين بتغير الهواء اللي موجود في المكان زي ما احنا بنقول يعني. ليه؟ لان درجه الحراره اللي بتبقى في العمر الاولاني ديت تقريبا يعني بتبقى من 35 لغايه 36، دي كويسه وبتثبتها 3 ايام، وبعد كده بتنزل نص درجه كل يوم لغايه ما بتوصل لدرجه حراره من 23 ل 25 على عمر 20 يوم وبتثبتها على كده. يبقى في العمر الاولاني اهو هنقولها تاني عشان الناس تبقى عارفه، الفراخ بتبقى طالعه من المفرخه على درجه حراره 37. فانا لو حضنت على 35 36 في البرد احنا في ده كويس جدا. والتقفيل في العمر الاولاني لغايه 10 ايام ده كويس برضو مفيش مشكله. بس انا بعتمد هنا على ايه، ان انا بفتح احط ميه، بفتح احط اكل، بهوي شويه، ان انا اغير الهواء اللي موجود في المكان، اطلع ثاني اكسيد الكربون وادخل اكسجين جديد عشان الفراخ تبقى كويسه ومعانا الدنيا ايه متظبطه. طيب بعد كده ابتدي انزل نص درجة كل يوم لغاية ما بوصل لدرجة حرارة من 23 ل 25 في عمر كام؟ عمر 20 يوم لغاية ما اختم الدورة. هي دي درجة الحرارة المطلوبة. في حالة بقى ان احنا بنكتب على الفراخ بتحصل مشاكل، اولا بيبقى النفس مش كويس جدا، كمان ريحة الامونيا بتبقى عالية جدا، وده كله بيأثر على الجهاز التنفسي. او بمعنى اصح كده يعني التشبيه البسيط، انت لو قاعد في مكان الريحة اللي فيه مش كويسة عمرك لا هتاكل ولا تشرب. فالفراخ ما كلتش وما شربتش، فده بالتالي يحصل معاهم ايه، تلاقي الفراخ وزنها بينزل. ولو الامر استمر اكتر بتبتدي بقى تتعب الجهاز التنفسي، التهابات الجيوب الانفيه، التهابات الشعب الهوائيه، افرازات من المناخير. بتلاقي الدنيا باظت مع الفراخ. وزي ما قلنا قبل كده ان طالما الجهاز التنفسي ده انضرب بينتج عن الامر ده كله ايه، ان الجهاز المناعي كله بينضرب، فالفراخ بتبقى عرضه للاصابه بكل الامراض. وكمان بيحصل نسبه نافق عاليه جدا في المكان. طب انا ايه اللي انا عاوز افهمه، في فرق بين ان انا بكتم الفراخ وبدفي الفراخ. انا عاوز ادفي الفراخ يعني عاوز اعمل ايه، عايز ازود مصدر الحراره اللي موجود في المكان بحيث ان الحراره تبقى كويسه او اوصل لدرجه الحراره اللي انا عاوزها، بحيث ان انا كمان ما اكتمش على الفراخ، ما اخليش في ريحه موجوده، ريحه امونيا موجوده، او ما اقفلش عليهم جامد. لان كان في حد في مره جينا نقول له يعني دف الفراخ في العمر الاولاني عشان توصل لدرجه حراره 35، حطها في كرتونه، طبعا الكرتونه مقفوله من الجهات كلها، وجي من فوق قام جاي مغطى عليهم، قام الصبح الان كلهم ميتين. هو خنقهم مش دفاه. فده امر ما بيحصلش يعني. انا عاوزك تدفي المكان يعني ايه، اشغل مصدر للحراره يطلع الحراره اللي تكفي الفراخ ديت او تكفي الفراخ في العمر اللي هي فيه، يعني توصلك لدرجه الحراره اللي انت عاوزها في العمر ده، بحيث برضه المكان يكون متهوي ما يكونش فيه ريحه كويسه. زي ما احنا بنقول كده، انت عاوز الهواء يكون نظيف، المكان يكون نظيف، تخش جوه للفراخ لا عينك بتحرقك ولا مناخيرك بتحرقك، تحس ان انت قاعد في مكان مستريح، ما انتش قلقان من الدنيا مش مقلقه. لان الموضوع ده بيعمل خسائر كتير مع الناس، لان للاسف في ناس كتير بتقع في الامر ده، ان انت عاوز تدفي تقوم جاي مكلفت وكاتم الدنيا، وتصحى بقى تلاقي عينهم احمرت ومناخيرهم بتنزل افرازات والقرف اللي بيحصل ده كله، وكمان الفراخ ما بتاكلش وساعات الفراخ تموت. فيبقى انا لازم لما ادفي المكان اعمل ايه، ازود مصدر الحراره واحافظ على التهويه اللي في المكان تكون كويسه، لان ده كله مطلوب. تمام. يبقى ايه، عاوز ادفي مع المحافظه. اللي عندنا الناس كلها بتعرف يقول لك ايه اللي انا عاوز اعمل ايه، ادفي مع اهوي. ازاي يا عم ادفي وهوي في نفس الوقت؟ هو ده المطلوب، انك تدفي وتهوي في نفس الوقت. بمعنى انا بحافظ على المكان مفيش فيه ريحه مش غير مرغوبه. بالاضافه كمان ان درجه الحراره اللي فيه كويسه، بلاحظ ان الفراخ الموجوده ان انا بحكم بقى على الحراره ان الفراخ منتشره في المكان وده كويس. وكمان احنا عندنا هنا مثلا ممكن نلاقي في الجو البرد مثلا طول النهار الشمس طالعه كويسه والجو كويس والعمر كبير مثلا،
الفراخ محتاجة درجة حرارة 23. مش شرط بقى أفضل قافل وقايد لمضتي وعامل ده كله، لأ، ما أنا باتغيّر، إحنا مش بنخترع العجلة يا جماعة، إحنا عاوزين نحافظ على الفراخ اللي موجودة عندنا في درجة حرارة معيّنة، فشمس ربنا طالعة والجو كويس والمكان كويس، أبتدي أقوم جاي طافي نوري، فاتح للفراخ مهوّلهم. هاجي بالليل درجة الحرارة بتبقى ساقعة جدًا، فأنا عاوز أوصّل درجة حرارة للمبة أو 2 مش مكفّيين، مش هازوّد يعني لمبة أكتر من كده، لأ، أنا أبتدي أقوم جاي مثلًا مقفّل شوية، مقفّل الدنيا شوية، فيبقى عندي 12 ساعة أنا مهوّي فيهم، اللي هُم طول النهار باهوّي والدنيا مفتوحة والدنيا كويسة، لإن الشمس طالعة طبعًا، ما فيش هوا وما فيش أي حاجة تضر الفراخ. وبالليل الجو البرد اللي جامد وكده، أنا برضه مش عاوز أصرف كهربا كتير، فاضطر أعمل إيه، أقوم جاي مقفّل شوية، بس برضه في الحدود اللي تسمح بتغيير الهوا، تغيير النَفَس، مش أكتم، في فرق بين الكتمة وفي فرق بين التهوية. إنما الناس عندنا تقول لهم دفّوا جامد، الجو طالعة، الشمس طالعة والدنيا قايدة، النور قايد والمكان مقفول، وكأن الفراخ هتموت من فتحة الباب أو الشباك لمدة ساعة والّا 2. الكلام ده ما بيحصلش، اللي بيضر الفراخ أو الهوا اللي بيضر الفراخ تيار الهوا المباشر اللي موجود على الفراخ، هو ده اللي يعمل الفراخ برد أو يتعبهم. تاني حاجة كمان، لو أنا فتحت المكان لمدة طويلة لغاية أمّا الحرارة اللي في المكان قَلّت، ده طبعًا يتعب برضه الفراخ، إنما ساعة والّا 2 باهوّي المكان ما فيش فيه مشكلة. إحنا يعني ما إحناش زي ما قُلنا ما بنخترعش العجلة، خلّينا متغيّرين كده، الجو بقى حلو وكويس أبتدي أهوّي شوية، برد جامد أقفّل تقفيل لدرجة إنها تسمح لتغيير الهوا في المكان. وبكده تقريبًا يبقى الفيديو خلص، ولو عجبكم الفيديو هنعمل لايك وشير على الفيسبوك، وتابعونا على قناة تربية الطيور مع الحواشي على اليوتيوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.